عارفين يا حضرات، انا من ساعة ما اشتريت العربية النيسان الجديدة بتاعتي دي ومحدش بقى ياخد بكلامي، بيعذروني وبيسامحوني على اي حاجة اقولها. وليه بقى يا ريس بلكونة ما بياخدوش على كلامك وبيسامحوك؟ بقوا يعتبروا اي حاجة اقولها انها زلة نيسان. اي زي الفل يا عم بغاوري. زلة نيسان. حلوة دي يا بلكون. عم ده يا عم لمونة، وحشنا يا راجل من زمان، انت مش باين ومختفي. كنت بتابع كاس العالم يا عم الغاوري وكنا فرحانين بقى وخلاص، قلنا الكاس بتاعتنا. الحلم ضاع بقى وخرجنا على ايد الطنجو البلطجية دول. كنا قريبين قوي صحيح. ما تنساش يا لمونة إننا أول مرة نعمل الإنجاز ده ونوصل للدور ده. المفروض نشكر اللعيبة والجهاز. بس احنا كنا نقدر كمان نروح ازيد من كده لو عرفنا نسيطر على المباراة زي عم الانفوشي كده. شفت الانفوشي؟ عجبتني دماغه بقى في المباراة النهائية. الأنفوشي؟ مين الأنفوشي ده يا عم لمونة؟ انت كنت بتتفرج على دوري المظالم ولا ايه؟ من خلال تحليلي للبيانات كلها بشكل سريع، أعتقد إنك تقصد لافونتي، مدرب أسبانيا. هو مدرب اسبانيا اسمه الانفوشي من كفر عبده هناك في مدريد. ما كانش لاقي شغل ده من كام سنة وكان عواطلي كده زيي، واشتغل بقى في التدريب بالصدفة ومشيت معاه وبقى بطل العالم. من كفر عبده كمان؟ ده انت جبت جراره بقى وقاطع عليه وبحثت وراه. امال ايه، احنا مش اي حد يا عم غاوري برضه. وكمان كلنا كنا ضد البرغوث بقى ده بعد اللي عمله فينا. نص العالم كان ضده بصراحة. اللي عملوه فينا بس؟ قصدك اللي عملوه في كل العالم. أنا أول مرة أسجل الريكورد القياسي ده لفريق مكروه. انا عملت اتصالات الواسعة ودعيت بعض الشخصيات الكبيرة في عالم كرة القدم وعزمتهم على العشاء معانا عشان ناخد وندي ونتجاذب أطراف الحديث على اللي حاصل. الله عليك يا عم مغاوري، أنا متشوق أحضر الاجتماع ده في أقرب وقت. يبقى هات لنا بتوع غانا وخصوصا الاسكندرانية بقى دول، عشان نفسي اقعد معاهم بقى. بتوع الغنيين بتوع الاسكندرية دول غاليين عليا قوي بصراحة. مين دول يا لمونة؟ اسكندرانية وفي غانا؟ كيف يا عم لمونة بس؟ عيلة ايوب، انت ما تعرفهمش يا عم غاوري ولا ايه؟ جوردن ايوب، مايكل ايوب، ده ليه اخ بقى، هو ده من عيلة كبيرة قوي. عيلة ايوب في الاسكندرية. أيوه يا جدعان، ضحكتني والله يا لمونة. لا يا عم أنا مش هجيب حد من غانا. ليه يا عم مغاوري؟ خلينا نفرح ونقول جانا الفرح جانا. الله الله يا نشأت، ما انت حلو يا نشأت بقى وبتطلع منك سكريات جامدة ايه. طب انتوا عارفين ان لو جه معانا جوشوا كيميتش بتاع ألمانيا مش هيعجبوا الكلام ده؟ ليه مش هيعجبه يا عم مغاوري؟ واي؟ عشان هو راجل كيميش ما بيحبش الحال المايل. حلوة يا عم مغاوري، وبالمرة نروح ناكل وناخد معانا حارس فرنسا. اشمعنى حارس فرنسا يعني؟ عشان هو منيو، مش هنحتاج نعرف القايمة وهو معانا. الله، ايه الحلويات دي بقى والسكريات يا جدعان؟ دي لازم لها قعدة مخصوص بقى. لا قعدة ايه، قعدتين تلاتة علشان نتكلم عن حصيلة كأس العالم كله.